فاصل، بس قبل الفاصل ودي اسمع منك قصيدة ال شو اسمها الموكا، هي اسمها عاشقة الموكا. عاشقة الموكا، عاشقة الموكا. طيب سمعني اياها الآن. والله يا ليت قبل اطلع فاصل. قصيدة عاشقة الموكا هي اساسا تحكي قصة قرأتها في قصة هندية مترجمة، أنا سأذكر القصيدة وهي تشرح نفسها بنفسها. طال الجفاء ووافى يوم دعوتها، فأقبلت تتهادى فوق خطوتها. أجلستها في مكان لا رقيب به ولا لئيم ينادي شر إخوتها. كنا أنا وهي في مقهى صبابتنا أحكي الذي راعني من طول جفوتها، وكنت أسمعها الأشعار لاهبة، وكان بين يديها كوب قهوتها من نوع موكا كبير الحجم لا وسط ولا صغير، وهذا غير عشوتها. من فوقها رغوة بيضاء ناصعة، وحلوتي غرقت في وجه رغوتها، ولم أزل أنشد الأشعار منتشيا، وغايتي أن أرى أسرار نشوتها. لعلها حينما الأشعار تعجبها تضمني وتريني بعض صبوتها. وفجأة صرخت ويلاه رائعة، جدلي برائعة الأنسام حلوتها. فقلت دونك أشعاري بأجمعها، تنفسيها وعيشي طيش سطوتها. قالت رويدك هذه قهوتي نفدت، وأشتهي غيرها سحقا لشهوتها. فقمت منصرفا عنها وقد دفعت حساب قهوتها الموكا وهفوتها.